شهر 6 في 2009 في مدينة تطوان، واحد السيدة سميتها حورية كانت مسافرة هي والزوج ديالها رضوان. فاش رجعوا لدارهم وحلوا الباب بقاو كيشموا واحد الريحة خايبة بزاف بحال شي حاجة ميته. الريحة كانت قوية وجاية من الدار اللي فوق منهم. مشات حورية دقت على الجيران ديالها، قالت لهم راه واحد الريحة عندي في الدار خايبة بزاف وراه جاية من الدار اللي فوق منا. قال لها جارها ايوا بلغوا السلطات هي الاول، اجيو حلوا الباب. فعلا اتصلت حورية بالشرطة وقالت لهم راه الدار اللي فوق مني فيها ريحه غريبة وضروري تجيو تشوفوا شنو كاين. فعلا الشرطة جات لعين المكان، حلوا الباب ولقاو راجل كبير في العمر تلقى ضربات قوية في الراس وطايح على كرشو، وحداه قرعه ديال الزاج مهرسه ومنفوخ بحال فارق الحياة شحال هادي، والدار كانت مقربله ومرونه. وعرفوا باللي الواقعة بدافع السرقة. البوليس بداو يجمعوا معلومات على الهالك وجابوا حورية الكوميساريه يحقوا معاها. قالت لهم حورية هاد السيد كان ساكن فوق منا، هو رفقيه كيجيو عنده الناس بزاف، ومؤخرا قبل ما